Donc, mazal مع l'exercice 1. Maintenant, on va voir donc la correction de l'exemple C. Alors, هاد l'exemple C فيه شوية الخدمة. Donc, غادي تكون عندنا d'abord غادي يكون عندنا un tableau de signes وغادي نشوفو donc la méthode donc de disjonction des cas. Donc, disjonction des cas هو أنني كندرس cas par cas. Donc, dans le cas où x appartient à l'intervalle, puis dans le deuxième intervalle, puis x appartient au troisième intervalle. Donc, commençons d'abord par voir donc les racines. نشوفوا بعدا l'inéquation qui دايره. Donc l'inéquation هي هذه. En arrière pour gagner un peu de temps, j'ai dessiné donc le tableau, je mets les racines, voilà. Donc j'ai classé les racines dans le tableau. هنا نبداو étape par étape. أول حاجة غادي نشوف هو أنا عندي هنايا donc une équation اللي فيها la valeur absolue. Donc voilà. La valeur absolue de moins 3x plus 1 moins la valeur absolue de x moins 5 strictement inférieure à 3. دونك الا تعطاتني ان ايكواسيون على هذا الشكل اول حاجه خصني ندير نفكر فيها هي انني خصني نتخلص من لا فالور ابسولي. ولا بين نتخلص من لا فالور ابسولي عندي قاعده وحده اللي كتقول لك لا فالور ابسولي دو اكس. هي القاعده لا فالور ابسولي دو اكس est égal x si x est positif ou là est égal moins x si x est négatif هنا او égal. Voilà. دونك هذه هي القاعده اللي غنستعمل هادشي علاش درت ان طابلو دو سين. ان طابلو دو سين كيمكنني باش نعرف لو سين ديال البينوم اللي كاينه على الانتيريور دو لا فالور ابسولي. دونك باش نحاول انني نتعرف على لو سين ديالها وباش نتعرف على لو سين ديالها خاصني ندير ان طابلو دو سين لان باش نعرف لو سين دان بينوم خاصني ان طابلو دو سين. فوالا ولا بغيت ندير طابلو دو سين خاصني نعرف لا راسين دو شاك بينوم. دونك لا راسين دو شاك بينوم اللي هي اون كيستيون. شنو هما لي بينوم اون كيستيون اللي كيشكلوا لي مشكل؟ دونك اللي كيشكلوا لي مشكل هنا هما اللي كاينين على الانتيريور دو لا فالور ابسولي. هذاك الشيء اللي حطيته داخل لا فالور ابسولي هو اللي مشكل لي مشكل. شنو هو اللي كاين داخل لا فالور ابسولي؟ كاينه موان 3 اكس بلس 1 وكاينه اكس موان 5. هادو هما اللي مشكلين لنا المشكل. دونك خصنا نحاولوا نتخلصوا من لا فالور ابسولي وضروري خصنا نعرف الاشاره ديالو. هنا عندنا دو كونديسيون على اكس سواء اكس تكون بوزيتيف ولا اكس تكون نيجاتيف باش يمكن ليا نقول راه ايكال هاد لا فالور ولا نضربها في الموا. يعني ناخذ لوبوزي ديالها ولوبوزي دين اكسبرسيون راه خصني نضرب كل شيء في موا. يعني هنا راه كنتعامل مع اكسبرسيون اللي فيه بيزيور تيرم ما فيش غير تيرم واحد. Donc voilà, j'ai commencé d'abord par dessiner un tableau de signes وضعت فيه donc خصني نعرف لو سين ديال شاك بينوم. دونك اللي قلت لكم لي بينوم اللي مشكل ليا مشكل هما هادوك اللي كاينين على الانتيريور دو لا فالور ابسولي à savoir moins 3x plus 1 et x moins 5. هادو هما اللي مشكل ليا مشكل. هادشي علاش حددت لي غاسين ديالهم. الغاسين ديال الاولى ديال هادي هي moins 3x plus 1 est égal 0 كنديرها بلا فالور ابسولي وكنلقى لا راسين ديالها هو 1 تيير. دونك فوالا سي لا سوليسيون دي نيكواسيون دو برومي دوغري ما خصش شي واحد يخطا فيها. من بعد لقيت لا راسين ديال البينوم الثانيه. دونك البينوم الثاني هو لا سوليسيون ديال ليكواسيون x 5 تيغال 0 عطاتني 5. من بعد جي ديسيني ان طابلو اللي وضعت فيه سولمون لي بلاص ديال دو راسين صافي غير لي بلاص ديال دو راسين. ومن بعد هاد لي راسين هادو خصني ضروري ندير ليهم لا كلاسيفيكاسيون. يعني خصهم نمشي من الصغير للكبير لان هنا توجور اون كومونس دو موان لانفيني جيسكا بليس انفيني في ان طابلو دو سين. دونك السطر الاول تخلصنا منه. من بعد جينا السطر الاول حنا نوضعوا البينوم الاولى. البينوم الاولى اللي مشكل ليها مشكل هي البينوم اللي كاينه على الانتيريور دو لا فالور ابسولي. فوالا هي هادي سون فالور ابسولي. السطر الثاني كنديرها ولكن افيك لا فالور ابسولي. من بعد خصني نوضع البينوم الثانيه والثالثه اكسترا. دونك على حساب لا سيتياسيون شحال عندي من بينوم اللي كاينه على الانتيريور دو لا فالور ابسولي. فوالا جي اسكيسي توتي بيان. دونك فوالا من بعد غادي نشوف دونك لي تي دو سين دو شاك بينوم. دونك هنا ساشي بيان كيل فو ديتيرميني دونك لو كويفيسيون ا. دونك غادي نكولوري دونك لو كويفيسيون ا. هنا ما كايناش بلس 1 ولكن غنزيدها بور سافوار لو سين دو ا. فوالا جو مي دونك لو دوا سور 0. فوالا هو 0 ديال هاد البينوم هو 1 تيير.
دونك نوتي بيان انا راه رتبتهم. كاين اللي تيخطا تيجيب هاد انتيغ لهنا و5 هنا و تيتخربقوا عليه، دونك راه ما غاديش يعطيك لا ميم شوز، وغتخطا في لا سوليسيون فينال ويمشي لك كلشي في الزيرو. دونك اول حاجه غادي دير هو il faut classifier. دونك il faut bien classifier، il faut être très attentif وانت كتحدد دونك لي غاسين، وانت كديرهم في الطابلو دو سين خاصك تحددهم كوريكتومون، ما يكونش واحد فيهم موا هو اصلا بوزيتيف وانت ديرو نيجاتيف. دونك خاصك ما تخطاش هنا وما تخطاش هنا وما تخطاش هنا. عاد من بعد خاصك تشوف لي زيتاب سويفونت راه كيجيو ساهلين. دونك اول حاجه وضعت انا لي غاسين بشكل اللي هما مرتب. من بعد غنقلب على الزيرو ديال هاد البينوم، هاد البينوم هادي غنسى كلشي، جو مو كونسونطر سولمون سور هاد لو بينوم. هاد البينوم هادي الزيرو ديالها هو هذا، هو ان تيير. دونك غنوضع واحد ستيلو فوق هاد الزيرو وغنقول فوالا ابري، فوالا افون. دونك هاد ابري غتكون سين دو ا. و ا شنو هو العدد اللي مضروب في اكس. انا جي كولوري دونك en verte en utilisant la couleur verte. Donc a c'est moins 3. Alors moins 3 c'est un nombre négatif précédé par 3 مسبوق بسين موان. الاشاره ديالو هي موان، دونك انا غتكون موان موان. دونك ابري زيرو غتكون كامله فيها موان، افون زيرو غتكون لوبوزي ديال هذيك الموان اللي هي بلس. فوالا دونك انا غادي ندير موان موان هنا بلس. من بعد l'étape suivante j'applique la définition. قال لك la valeur absolue de x est égale moins entre parenthèses x إلا كان x inférieur ou égal à 0. دونك هاد الاكس هذا il est positif. دونك x ما عنديش x هنا، عندي une expression. دونك هاد الاكسبرسيون كامل راه بوزيتيف في هاد الانترفال، ولا كان بوزيتيف يعني غنخليه كيف ما هو، ما غاديش نغير ليه الاشاره. دونك نوتي بيان كاين واحد لاسوس كنستعملوها حنا الا ما خطأناش في المرحله الاولى، الا درنا هاد لا لين الاول، راه المرحله الثانيه غنتعامل مع هاد لا فالور ابسولي وكانها دونك دي بارونتيز. حنا ديجا كنعرفوا الا بارونتيز مسبوقه بسين بلس راه كنحيد البارونتيز وما كنغير حتى شي حاجه. دونك يعني غادي ندير موان 3 اكس بلس 1 ما غنغير حتى شي حاجه. ولكن الا كانت البارونتيز بريزيتي باغ ان سين موان وحيدت البارونتيز، خصني نغير الاشارات ديال لي تيرم كاملين اللي كاينين على الانتيريور دي بارونتيز. دونك هنا ولات عندي 3 اكس، كناخد لوبوزي ديال كلشي موان 1. انكور ايسي 3 اكس موان 1. فوالا انا تخلصت دابا من هاد لا لين هذا. غادي ندوز دابا troisième لين. Donc voilà, j'applique la définition sin de a après 0. شنو هو الزيرو ديال هاد البينوم هادي؟ هو هذا. سين دو ا هنا هي بلس، وهنا غتكون موان. قلنا الا تلاقيت مع موان كنغير الاشاره ديال كلشي، يعني لا فالور ابسولي غتصبح كامله سو فورم دي بارونتيز بريزيتي بار ان سين موان. دونك فوالا سي موان اكس بلس 5. كاين اللي تيخلي هاد لا فالور ابسولي غيغيرها غير غياخد هاد لو سين موان ينزلها هنا. شوفوا معايا نعطيكم الطرق، شوفوا نتوما الطريقه اللي كتفضلوا. الا كنتو ديبيتون راه غتلقاو مشاكل، ولكن ابخي ما يبقاش حتى شي مشكل، كتولي كدير هادشي ديريكتومون، ما محتاجينش كاع هاد لي لين انترميديير اللي درت هنا، ما تبقاو كاع تحتاجهم. دونك انا كندير اكس موان 5. دونك فوالا غتكون موان اكس موان 5، وهنا موان اكس موان 5، وهنا بلس اكس موان 5. يعني كتخلي ليكسبرسيون كيف ما هو، غير كتغير لا فالور ابسولي ب بارونتيز، وكتهبط هاد الاشاره هنا، كتهبط هاد الاشاره هنا، وكتهبط هاد الاشاره هنا. لكن انا ما بغيتش ندير هاد، ما كنخدمش هكا ديريكتومون. ابخي نتوما غتعرفوا غتوليو تغيروا الاشاره ديريكتومون، ما تحتاج كاع هاد ليطاب انترميديير. دونك موا سي موان اكس بلس 5، هنا موان اكس بلس 5، وهنا اكس موان 5، لان عندي بلس ما غنغير حتى شي حاجه. من بعد غادي نشوف شحال عندي من انترفال. شوفوا معايا مزيان. دونك هاد لي طاب الاولى حنا تخلصنا منها. عندنا بزاف المراحل، اون جينيرال عندنا 3 مراحل. المرحله الاولى هي انني كنبحث على لي غاسين وكندير وكندير ان طابلو دو سين. المرحله الثانيه هو انني كندير نحدد لي زانترفال اللي غادي نخدم فيهم.
دونك الانترفال الاول راه هو هذا، الانترفال الثاني هو هذا، الانترفال الثالث هو هذا. من بعد كنجمع توت لي سوليسيون افيك يونيون. دونك نمشيو ايطاب باغ ايطاب. اول حاجه غادي نشوف الانترفال اللي غادي نخدم فيه. فوالا هو الانترفال اللي غنخدم فيه. دونك اللي هذا غادي نقسم هادي لثلاثة باش يكونوا كاملين واضحين باينين هنا. باردون. غادي ناخدو دونك l'inéquation اللي هي moins 3x plus 1 moins x moins 5 inférieur à 3. فوالا هنا حطيتها قدامي باش تبان ليا. هنا كندير واحد لافراز. شوفوا معايا هاد لافراز اللي كندير هنا. اول حاجه غادي نقول غادي يكون عندي 3 كا. هادشي علاش سمينا هاد المرحله هادي ولا هاد ليتود la résolution d'une équation en utilisant la méthode de disjonction des cas. Donc هادشي علاش كنديرو كا او كا او كا او حتى هنا كا او. خصني نعرف لي زانترفال اللي غنخدم فيهم. كا او. دونك هنا كندير x appartient au premier intervalle. شوفوا معايا البروميي انترفال هنا عندي دي ريجيون. غادي نخدم على هاد لا ريجيون، يعني غادي نمشي غير من موان انفيني الانتيير وغنسى هاد لا بارتي كامله، غنسى هادشي كامل بحال غادي نمسحو ولا نغطيه باش ما يتلفنيش. ومن بعد غادي نخدم غير على هاد لا زون هادي وغنسى هاد لا زون وهاد لا زون. ولا ديرنيير هي انني غنضرب على هاد لي زون كاملين، غنضرب على هادو ونخدم غير على هاد لا زون هادي. فوالا نحيد هادشي اللي درت. دونك كا او x appartient à l'intervalle moins l'infini. شوفوا معايا اش كندير. moins l'infini الانتيير. هاد انتيير كتدخلها في هاد الانترفال. من سالينا منها غادي نبداو. غنمشي حتى ل 5 حتى هي ندخلها على الانترفال. من هنا سالينا منها غنبداو. دونك هنا 5 plus infini صافي. دونك x appartient à E3. نسميوه E3 وهذا نسميوه E2 وهذا نسميوه E1. دونك هاد التسميات غادي نحتاجهم. هادشي علاش دونك E1 est égal قلنا من موال انفيني الانتيير. وهنا E2 attends x appartient I2 est égal غادي نبدا من 1 tiers حتى ل 5. فوالا حتى ل 5 inclus. فوالا نوتي بيان هاد لي زانترفال كناخدهم inclus، يعني لا غاسين ضروري تاخدهم في شاك انترفال. من بعد je me concentre sur l'expression. alors l'expression en général اللي عندي في الاول هو اللي كتبته هنا. شوفوا معايا هاد الاكسبرسيون هذا غادي نركز مزيان على هاد الاكسبرسيون وغادي نشوف فين انا خدام. شوفوا معايا هاد الاكسبرسيون اش فيه لا فالور ابسولي دو موان 3x بلس 1. لهذا غادي نتوما تركزوا لي على هاد السطر هذا وعلى هاد السطر، يعني اللي فيهم لا فالور ابسولي. شحال كتساوي لا فالور ابسولي دو موان 3x بلس 1 في الانترفال موان لانفيني جيسكا 1 تيير؟ كتساوي موان 3x بلس 1. غتجي تكتبها هنا موان 3x بلس 1. من بعد غادي نشوف ليكسبرسيون. رجع ليكسبرسيون
اللي عندي اللي انا خدام عليه، اش كاينه ابخي لا فالور ابسولي دو موان 3 اكس بلس 1 كاينه موان، غنمشي نوضعها هي الاولى وغنوضع قدامها بارونتيز اوفرونت بحال هكا. ابخي كاينه انفيريور ا 3، نمشيو نشوفو قدام موان اش كاين. دونك قدام هاد لو سين موان كاينه لا فالور ابسولي دو اكس موان 5. وانا علاش درت هاد الطابلو هذا؟ غير باش نتخلص من لا فالور ابسولي ديال هاد لي زيكسبرسيون. شحال كتساوي اكس موان 5 سون فالور ابسولي في الانترفال موان لانفيني الانتيير كتساوي موان اكس بلس 5. ها هي لا فالور ابسولي ديال هاد ليكسبرسيون، ها هي سون فالور ابسولي في هاد الانترفال هي موان اكس بلس 5. غادي نجي نحطها هنا موان اكس بلس 5. من بعد خصني نتعامل مع هادي بشكل عادي. نوبلي با الحاجه الوحيده اللي خصكم تردوا معاها البال باش ما تخطئوش هما هاد لي بارونتيز، خصهم يكونوا هنايا. هنا كدير لو سين موان وخصك ضروري دير بارونتيز، لان البارونتيز مسبوقه بسين موان خصك تغير الاشاره ديال كلشي. هنا كتخلي لو سامبول كيف ما هو وهاد العدد كيف ما هو، لان اصلا هذاك غير عدد، حنا كنتعاملوا غير مع لي زيكسبرسيون اللي فيهم لا فالور ابسولي. غادي نحل هاد ليكسبرسيون هذا تنسالي منه، عاد ندوز للدوزيام كا. فوالا هنا غتعطيني موان 3 اكس. اول حاجه خصني نتخلص من البارونتيز بلس 1 موان فوا موان هي بلس اكس موان 5 انفيريور ا 3. هنا غتعطيني دونك موان 3 اكس بلس اكس اللي هي اكس موان 3 زيكس اللي هي موان 2 اكس. فوالا هنا غتعطيني 5 دونك 3 بلس 5 7 3 بلس 5 موان 1. فوالا هنا غير رابيدمون جي فيكتي لو كالكول. دونك فوالا ما بغيتكمش تخطئوا غير ايتاب باغ ايتاب. دونك فوالا عطاتني هنايا فينالمون موان 2 اكس انفيريور. هنا 8 موان 1 سي 7. فوالا 7، ولكن نوبليي با غادي نكتبها بالاحمر هادي. شوفوا معايا هنا اكس مسبوقه بان نومبر نيجاتيف، يعني الا ديتو الجهه الاخرى غادي انفيرسي لو سامبول. شوفوا معايا هاد لو سامبول كيف داير، غيولي لانفيرس ديالو اللي هو strictement supérieur à a. moins 7 divisé par 2 on a x. فوالا هذا هو لا سوليسيون. اش كدير هنايا؟ كدير x appartient à l'intervalle هذا غتحولو للانترفال. كاين اللي نسى كيفاش كيحول الانترفال. دونك هنا راه ديجا تكلمنا عليها في لو مومون فاش كنا كنتكلموا على لي زانترفال. دونك هنا الا عندنا سي بي ا كنمشي من هذاك العدد حتى البلوس انفيني، يعني غنمشي من موان 7 ديفيزي بار 2 حتى البلوس انفيني. ولكن بيسكو عندي strictement supérieur il faut exclure هاد لا بون هذا. من بعد غنحتاجو اس ا est égal هاد الانترفال اللي حصلت عليه. دونك هاد لينيغاليتي حولناها للانترفال، ومن بعد دونك فوالا ومن بعد غنشوف l'intersection avec l'intervalle I1. دونك فاش كنوصلوا لهاد المرحله هادي هاد ليطاب il faut transformer l'inégalité en intervalle، ومن بعد il faut écrire S1. هاد S1 علاش درت ليها S1؟ لان مازال خدام في الانترفال الاول. من بعد فاش غندوز الانترفال الثاني غندير S2، ومن بعد الانترفال الثالث غندير S3.
دونك هنا هاد ليطاب هادي هاد لي زيتاب ضروري نديروهم. دونك اس ان خاص ضروري ناخد لانترسيكسيون. فاش كنتكلم على انيكواسيون، فاش كيتعطاني انترفال ونشوف هادوك لي فالور ديال هادوك الانترفال واش كاينين في الانترفال اللي انا خدام فيه ولا لا، خاصني ضروري لانترسيكسيون. هاد لانترسيكسيون المعنى ديالها ان هادوك لي انترفال اللي كاين، هادوك لي فالور اللي كاينين في الانترفال الاول خاصهم يكونوا اونكور في الانترفال الثاني. هذا هو المعنى ديال لانترسيكسيون. دونك او ميم طون خاصهم يكونوا في الانترفال الاول ولا الانترفال الثاني. هاد الانترسيكسيون هادي ديجا تكلمنا عليها، كنغومبلاسيوها ب اي لا جونكسيون. ديجا تكلمنا عليها فاش تكلمنا على لي انترفال، لي نوسيون دانترفال. دونك فوالا غادي نكملو. فاش غنبغي الانترسيكسيون ضروري هنا je vous conseille vivement d'utiliser donc la droite graduée pour avoir l'intersection. لان كاين اللي كيبغي يديرها ديريكتومون ولكن تيخطأ. دونك انا كنصحكم باللي خصكم ديروا دونك لا droite graduée و il faut comparer donc les bords. هاد لي بور اللي عندنا خصنا نديروا لهم لا كومباريزون. هنا الانترفال الاول اي 1 راه انطلقنا فيه الى تذكرتوا من مولا فيني حتى الانتيير، وقلنا هاد الانتيير خصها تدخل. فوالا غير باش تذكروا معايا، ها هو الانترفال اي 1 وفوالا من مولا فيني حتى الانتيير. فوالا هادشي علاش درنا هنايا. دونك بقى ليا دابا الانترسيكسيون انا كنصحكم هي ديروا غير في البويو ديالكم. دونك واحد لا دغوات بحال هكا، وديروا فيه لي فالور اللي عندكم. دونك لي فالور هنايا اللي عندنا هما لي فالور يعني لي نومبر، كنقصد بهم لي نومبر. اما لانفينو بلس انفينو اصلا ما كيديروهمش لان نو سون با دي نومبر، ils n'appartiennent pas à R، ما يمكنش نمثلوهم. دونك احنا كنمثلو لي فالور على لا droite غاديو. دونك هنا عندنا العدد الصغير ما بين هاد لي دو نومبر، واش انتيير ولا موان 7 ديفيزي بار 2، هو لو نومبر اللي هو نيجاتيف موان 7 ديفيزي بار 2. موان 7 ديفيزي بار 2 عاد من بعد كتجي انتيير. فوالا دونك بقى ليا دابا لاشور غنمشي للانترفال الاول. راه il commence دو بعدا الكروشي اللي كاينه هنايا هي هادي. دونك غنحتفظ على لي كروشي اللي كاينين هنا. كاينه كروشي بحال هكا. دونك فوالا اي جو كومونس لاشور غنبدا من موان 7 ديفيزي بار 2 حتى البلوس انفيني. دونك جو كومونس ا بارتير دو لا حتى البلوس انفيني على لا فان ديال هاد لا ضغوات اللي انا رسمت. من بعد غادي نمشي للانترفال الثاني نكومونس دو موان لانفيني، يعني نقطة البداية ديال هاد لا ضغوات اللي انا رسمت حتى لين حتى الانتيير. ومن بعد غادي نلقى دونك لي دو زاشور سو كوب في لا ريجيون من موان 7 ديفيزي بار 2 حتى الانتيير. دونك فينالمون اون ايكري اس 1 est égal. دونك هذا هو اللي كيهمني في هادشي كامل. راه درت هادشي كامل غير باش نحتاج اس 1. دونك كتكتب اس 1 est égal لي بورون كيف ما هما. دونك هاد لي كروشي كيف ما هما مكتوبين كنكتبهم، ما كنغير حتى شي حاجه. دونك هنا كندير موان 7 ديفيزي بار 2 حتى الانتيير، ونأطر هادي لان مازال محتاجها، وندوز دوزيام كا. دونك فوالا دوزيام كا لا ميم شوز، جو في لا ميم شوز. دونك اللي فهم لا تكنيك راه غابيدمون غادي يدير هادشي. دونك ضروري خصني نبين لينيكواسيون اللي عندي ونمشي ايطاب باغ ايطاب. دونك فوالا قلت لكم لوبجيكتيف من هاد طابلو دو سين هو اننا خصنا نتخلصوا من هاد لا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي اللي كاين عندنا دو فالور ابسولي. ليكسبرسيون الاول هو موان 3 اكس بلس 1 في الانترفال من انتيير حتى ل 5. راه هاد ليكسبرسيون هذا راه كيساوي 3 اكس موان 1. فوالا 3 اكس موان 1 غادي نكتبها هنا وغنكتب لو سين موان. عاد من بعد غنقلب على هاد لا فالور ابسولي دو اكس موان 5 شحال كتساوي في هاد الانترفال، راه كتساوي موان اكس بلس 5. Voilà, directement, j'écris donc rapidement. قلت 3x moins 1 وكنكتب موان. هاد الموان هادي هي اللي غتشكل لكم المشكل اللي ما كتبتوهاش. دونك فوالا ضروري من البارونتيز عاد نكتب ليكسبرسيون سون فالور ابسولي في هاد الانترفال هو موان x بلس 5
inférieur غتبقى inférieur 3 غتبقى 3. فوالا من بعد j'ai essayé de se débarrasser des parenthèses وكنحسب les x مع بعضياتهم و les nombres مع بعضياتهم. donc 3x moins 1 هنا moins هي plus x هنا moins plus هي moins 5 3. donc غتعطيني 4x هنا moins الا ديتهم بجهه اخرى غتولي 3 plus 5 plus 1 غتعطيني finalement 8 ياك. non c'est 9. voilà c'est 9. donc 3 plus 5 c'est finalement non 9. x est égal x غيبقى هاد لو سامبول غنحتفظ عليه لان هاد لو نومبر هذا بوزيتيف. الا كان بوزيتيف je garde le même symbole en effectuant la division. c'est 9 divisé par 4. فوالا الا حصلت على هاد لينيغاليتي خصني نحولها للانترفال. يعني غادي نقول x appartient à l'intervalle. هنا عندي انفيريور غادي نمشي من موال انفيني حتى لهاد العدد اللي كاين هنا وموال انفيني توجور كتكون اكسكلوي. يعني لا بورن غادي يكون الانترفال غادي يكون اوفير من لا بورن موال انفيني وغنمشي حتى ل 9 ديفيزي بار 4 ولكن il faut ouvrir crochet هكا. من بعد انا حصلت على هاد الانترفال اش غادي ندير؟ هاد الانترفال خصني نشوف الانترسيكسيون ديالو مع اي 2. ضروري خصني نقلب على الانترسيكسيون لان اكس راه هنا في الاول شرط درت واحد الشرط قلت راه اكس ابارتيان ا سيت انترفال الانترفال 2 ولكن لقيت باللي اكس ابارتيان ا سيت انترفال خصني نشوف هاد لي فالور واش كاينين في هاد لا ريجيون ولا لا. علاش انا في الاول قلت لكم اوبليي هاد لي فالور اوبليي هاد لا ريجيون اوبليي هاد لا ريجيون il faut se concentrer seulement sur هاد لا ريجيون. واش هاد لي فالور اللي لقيت كاينين في هاد الانترفال ولا لا؟ الا بغيت نعرف واش كاينين ولا ما كاينينش خصني نشوف نديرهم بالانترسيكسيون. دونك الانترسيكسيون هو اللي كيمكنني باش نعرف هاد لي فالور اللي كاينين هنا واش كاينين هنا اونكور ولا لا. دونك هادشي علاش قلت لكم الانترسيكسيون راه لي فالور اللي كاينين في البروميير انترفال وكاينين في الدوزيام. Donc, هذا هو المعنى ديال l'intersection. Voilà, finalement, j'essaie d'écrire S2 est égal. Donc, S2 est égal. L'intervalle الأول هو من موال l'infini حتى لتسعود على 4 avec les crochets اللي كاينين هنا inter l'intervalle I2. شوفوا معايا I2 راه فيها un tiers 5 un tiers 5 هنا كروشي fermé. من بعد انا محتاج الضغط كادجي غادي ندير عليه دونك لي فالور اللي كاين هنا 9 على 4 1 على 3 5. دونك هنا ضروري il faut comparer هاد لي بور. ضروري الا ما درتوش لا كومباريزون عندكم غيمشي لكم هادشي خطا. دونك شوفوا معايا 9 على 4 الا قسمت 9 على 4 9 على 4 راه بحال نقول هي 8 على 4. دونك 9 على 4 9 هي 8 زائد 1 على 4. يعني إلا قسمت 8 على 4 زائد 1 على 4 دونك هنا غتعطيني 2 زائد 1 على 4 اللي هي 0.25 ياك. 1 على 3 غتعطيني 0.333 و 5 راه هي 5. دونك اشنا هي لا فالور الكبيره هنايا؟ لا فالور الكبيره راه هي 5 تابعها هاد لا فالور اللي هي 2.25 وعاد تابعها دونك الا بقينا غادي نراجع نتابعها المعنى ديالها يعني غتكون بريس ديبار. يعني غادي نوضع 5 هنا وغادي نوضع هنا 9 على 4 وهنا غنوضع ان تيير. دونك بحال هكا كندير دونك لي نومبر لي فالور. هنا الانترفال الاول غادي نمشي من موال انفيني حتى لبلوس انفيني ولكن نوبلي با لي كروشي. لي كروشي ضروري نديرهم. لي كروشي ديال كل واحد 9 على 4 شنو هي الكروشي اللي فيه؟ ها هي غادي نهبطها كيف ما هي مكتوبه. 5 شنو هي الكروشي اللي فيه؟ ها هي. 1 على 3 شنو هي الكروشي اللي فيه؟ ها هي كيف ما هي مكتوبه هنايا. من بعد اش غادي ندير؟ غادي نشوف لي زانترفال من موال انفيني حتى ل 9 على 4. ها هي من موال انفيني يعني الحد ديال هاد حتى ل 9 على 4. فوالا هنا غادي نوقف. من بعد غادي نشوف الانترفال الثاني من ان تيير حتى ل 5. ان تيير ها هي حتى ل 5 ونقول فين كاينين لي دو كولور. دونك لي دو كولور كاينين ما بين ان تيير و 9 على 4. دونك فينالمون حصلت على لونسومبل سوليسيون
S2 est égal. غادي نكتبها ونكادريها. S2 est égal 1 tiers 9/4. دونك اللي غادي يقول لي هاد لا فيديو طويل، ماشي طويل لحقاش هادشي طويل، غير التابليت ما كتكتبش بزاف، رغم انك كتبغي تكتب رابيدمون، ولكن ضروري كتكتب وميم طون كتشرح. غادي نشوفوا لو ديرني كا. دونك لو ديرني كا ضروري غادي نشوف انا لو بوين ديبار ديالي، يعني لينيكواسيون كيف كانت وكيفاش خصها تولي سون فالور ابسولي. دونك انا خدام في هذا الانترفال من 5 حتى لبلس انفيني. غادي نشوف دونك ليكسبرسيون الاول موان 3x بلس 1 سون فالور ابسولي اللي هي 3x موان 1. ها هي مكتوبه هنايا. من بعد غندير واحد الموا ديال ليكسبرسيون، هي كاينه موا هنا. دونك نديرها هي الاولى. قلت لكم باش ما نخطاش خص ضروري ندير ها الموا وندير بارونتيز. عاد نشوف ليكسبرسيون لا فالور ابسولي دو x بوان 5 سون فالور ابسولي اللي هي x موان 5. من بعد غتبقى ليا strictement inférieur à 3. ها هي 3. Voilà. من بعد j'essaie de se débarrasser des valeurs absolues, de la valeur absolue. Donc c'est 3x moins 1 moins x plus 5 inférieur à 3. Donc 3x moins x اللي هي 2x moins 1 plus 5 اللي هي plus 4. Donc voilà finalement نكتب هذه مزيان هنا بيناش. Deux x plus 4 3. Voilà. Rapidement, donc on a 2x inférieur 3 moins 4, ça fait moins 1. X strictement inférieur à moins 1 divisé par 2. فوالا قلت لكم فاش كنوصل لهاد المرحله خاصكم تحولوا هاد لينيغاليتي لانترفال. غادي دير اكس ابارتير على الانترفال. اش عندك هنا من سامبول؟ واش انفيرور ولا سوبيريور؟ الا كان انفيرور تي كومونس بار ابارتير دو موان لانفيني جيسكا هاد لو نومبر ان كيسيون سي موان ان دومي. توجور غادي يكون اوفير ا كوتي دو موان لانفيني، ولكن هنا عندي ستريكتومون ضروري غادي يكون اوفير. من بعد il faut prendre l'intersection. Donc l'intersection. Donc غتكتب هنا S3. S3 est égal moins l'infini moins un demi inter 5 plus infini. شوفوا معايا هنا ممكن انكم تستعملوا ان دروات غاديو وما غاديش تلقاو الانترسيكسيون، ولكن كاين واحد لاستوس حنا كنستعملوها ان جينيرال. هنا موان لانفيني بلس انفيني كنكومباري هادي لي دو نومبر. ضروري خص لا فالور الاولى تكون كبر من لا فالور الثانيه. دونك هنا راه بيسكو موان 1 ديفيزي بار 2 انفيريور ا 3 يعني كاين واحد لوطرو، يعني ما كاينش الانترسيكسيون. ما غاديش نلقاو الانترسيكسيون غادي ندير S3 est égal l'ensemble vide. ممكن الا ما بانش لكم ديروا ان دروات غاديو. دونك essayez de classifier les nombres. c'est moins 1 demi jusqu'à 5. لا ماشي جيسكا ولكن لي فالور اللي عندنا هنايا. دونك افيك لي كروشي اللي كاينين كتوظفهم كيف ما هما. هنا tu assures هذا بهاد لا كولور، هنا بهاد لي فوالا ما كاين با دانترسيكسيون. دونك لونسومبل فيت. فينالمون مازال ما سالينا، خصنا ضروري نديرو اس فينال لونسومبل سوليسيون. اس فينال اش كنديرو فيها؟ كنشوفو شحال عندنا من كا. دونك احنا عندنا 3 ديال لي كا، خصها تكون اس فينال ايت ايغال اس 1 يونيون اس 2 يونيون اس 3. دونك اس 1 تي كومونس موان سا ديفيسي بار 2. هادشي اللي كاين هنا كتوضعو، ما كتزيد حتى شي حاجه. دونك 1 تيير يونيون 1 تيير 9/4 union l'ensemble vide. Donc union l'ensemble vide, et l'ensemble vide il n'y a pas de valeur, donc ما كاينلاش نديرها. فوالا بيسكو هنا عندنا واحد الانترفال، ولكن كنمشي حتى الانتيير انكلو انتيير انكلو. دونك في لي دو انترفال كاينه انتيير. دونك هادشي علاش غادي نمشي دونك من لا فالور انف حتى لا فالور سوب. دونك فينالمون
من moins 7 divisé par 2 حتى ل 9 divisé par 4. بحال هكا غادي نكونو وصلنا دونك l'ensemble solution ديال هاد لينيكواسيون qui contient la valeur absolue. نوتي بيان هنا عندنا 3 مراحل. المرحلة الأولى il faut dessiner un tableau de signes en déterminant donc les racines, ومن بعد كندرس الإشارة ديال chaque binôme. من بعد j'essaie de se débarrasser de la valeur absolue. Et deuxièmement كندير كناخد l'expression اللي عندي en question sans valeur absolue dans chaque intervalle. J'essaie de résoudre l'inéquation ou l'étape finale dans chaque cas. J'essaie de prendre l'intersection. N'oubliez pas l'intersection. وهاد المرحلة هاتي ما تخطئوش فيها. ديروا une droite graduée étape par étape باش ما تخطئوش. Donc voilà, finalement on écrit S est égal S1 union S2 union S3 على حساب le nombre de cas اللي عندنا. فوالا جيسبر هاد لا فيديو ما يكونش طويل عليكم، يكون مفيد وتستافدوا منه و دونك بون شونس ا تو الموند.